الا لقيتي السؤال في الوطني كيبدا ب why، عرفهم تيسولوك على السبب ديال شي حاجة كاينه في ال text. من مور هذا الفيديو، اي سؤال لقيتي كيبدا ب why did غادي تعرف تخرج. ملي تشوف why عرفهم تيسولوك علاش شي حاجة وقعت. why did the king receive the mothers of the players؟ يعني علاش the king استقبل الامهات ديال اللعابه. اول حاجة غنديرو هي نتعرفوا على ال keyword اللي عندنا في الجمله. ال keyword هما اللي تيكونوا فيهم المعنى ديال الجمله. يعني عندنا هنا ال keywords باينين: the king، the mothers، receive. receive هي الاكشن، وديما ملي تكون كتقلب على الاكشن في السؤال ديال why راه كيكون هو ال verb. يعني بسهولة غتمشي نيشان تقلب على ال verb اللي في ال question، هو يكون هو ال keyword ديالك اللي غتقلب به في ال text. دابا انت فهمتي السؤال، عندك ال keyword، صافي، دابا سهلت عليك القضيه، تمشي غير تقلب فين كاينه في ال text. ال paragraph ديال اللي كتهضر على الاستقبال ديال الملك، ها هي هنايا عندنا ثلاثه، هي باينه: His Majesty King محمد السادس received the national football. ولكن حنا ما بقاش نقراو بحال هكا، غنمشيو نقلبوا نيشان ال keyword ديالنا هنا received. نشوفوا هنا ممكن يكون جواب: in recognition of their efforts to instill in their children the values of patriotism، sacrifice and national belonging. هنا واخا يبان لكم شي كلمات تيكونوا صعاب، ما تدوخش، حاول غير تعرف ال context، تفهم بان الجواب راه تيهضر على السؤال ديالنا، يعني ما خرجتيش من ال context ديال ال question وغتجاوب صحيح. لان هنا expression ديال in recognition، الاعتراف، يعني استقبلهم واعترف بال efforts اللي داروا، المجهودات اللي داروا، to instill in their children، يعني باش حيت رباو في ولادهم values of patriotism. why الجواب ديالها غيكون ب to او because، the reason behind the verb receive. so الجواب ديالنا غيكون to recognize their efforts in instilling in their children the values of patriotism، sacrifice and national belonging. بهذه الطريقة غتخدم السؤال بطريقة الصحيحة وفي وقيته قليله باش ما تضيعش الوقت كتقلب، ودوز تخدم الاسئلة اللي كيحتاجوا الوقت.